Erwan, bonsoir. On va traiter ensemble. Chapitre 4, 5 et 6 de la boîte à merveilles. On a déjà traité chapitres 1, 2 et 3. Aujourd'hui, 3 chapitres en même temps. 4, 5 et 6 de la boîte à merveilles. On va traiter les thèmes, les lieux et les personnages. D'accord? Donc, كل شيء بغيتو يكون حاضر معنا. كلكم بارطاجيو هذا اللايف هذا مع الاصدقاء ديالكم. راني درت لكم فاش درت لكم غير في سميتو غير فيسبوك، دونك ما درتوش في لاباج. راني ما درتوش في لاباج. وابخي ملي غنكملوا اللايف ديالنا شي حاجه زوينه، شي حاجه غتعجبكم، شي حاجه من الاخر، متفقين؟ لا تقول لا استاذ راه الجهوي باقي بعيد، راه مع الكورونا استاذ يقدر يتاجلنا الجهوي غدوزو ان شاء الله. 1 2 3 غدوزو وكلشي غادي يكون مزيان وكلكم ان شاء الله غتجيبوا دي بون نوت، متفقين؟ دونك aujourd'hui ce live est consacré pour la boîte à merveilles chapitre 4 5 et 6. Alors soyez nombreux. عرفتوا عليك بارطاجي الا عندكم دي كيستيون، عندكم شي حاجه حطوها في الكومونتير. الوغ حنا غنجاوبوا عليها كاملين، هذا واعد مني. ملي غنكملوا اللايف ديالنا بحال العاده غنحط لكم دي كيستيونير كونسيرنون شابيتر 4 5 et 6. يا الاخوان عرفتوا عليك بارطاج ونتلاقاو من هنا لواحد 3 دقائق. شويه وما تشافش شي واحد لكن العدو قدامي نبتسم واخا حاقد حلمنا بالعاقه ونصوم بوحدي اللي درت الغلط بلا ما تسولني فاش خدام نغرق وسط الخجل رباني با امي في الخير واخا كانوا فقراء. اخوان بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم هذا اللايف، راني ما علم حتى شي واحد، حاولوا انكم تبارطاجيو. فقراء رجعونا داك كلشي يدي معنا الحسنات. دوما خرجنا كزاره حطيت جباتي شي حاجه عاربه في النيفو. جباتي فوق الارض طلعت بربي سمح لوالدي اما جني باقي شد بغيت كلشي يكون حاضر. مسيو هشام الاستاذ الكبير ديالنا، ديديكاس الاستاذ هشام. خاصنا غير انت. كل ليلة دوخة تنديباسي مشاكل كل ليلة دوخة كل ليلة دوخة راني موناليزا. تلاقي عندكم دي كومونتير، عندكم دي كيستيون، عندكم شي حاجة متعلقة بشابيتر 4 5 6 خلوها لينا. قد ما كثروا المعاصي قد ما تزادوا لي زامي لعب مريقل تنكبر ونحج نغسل عظامي ما خديتش واكي في البريفي خديت وغا نظامي الهدف ماشي ديبلوماج بغيت نفرح الشيباني حياة بخنتيصاج من الخطأ نتعلم كنقلب الفيزاج من القرايب نتعلم ربطت عشيرك بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم الدراري. عطيك مي واش ربك تولي عنده نتايا الاول ما كاينش علام تعول كلشي تابع غراضو كلشي في الكونطرا راجل في النوار كيبيع عراضو عمريتي يقطع 10 تاع الكاس ولا كبد الهم لكلام الناس كنقول ما كاين باس اللي داس على الراس كتخلي لا طراس بغينا نديرو الخير الحق ما كاينش معاه سكوب درت المشاكل باش نور حياتي بغيت نموت عصري قال لي بلاتي كل ليلة ما عشت غير البريد قلبي صافي رايح الدنيا حاولي في راس الحياة جاني ما في مثلك كنت 8 يوم دابا كنتشارك صحاب لابواط بارطاجيو اللايف. كل ليلة دوخة تنديباسي مشاكل كل ليلة دوخة كل ليلة دوخة راني موناليزا غادي مسكر وسط الأوضي فلوس بصكي أما تنوبي لا عندكم دي كيستيون، عندكم شي حاجة خلوها في التعاليق. عارفو ما ربي فلوس بصكي وسط الأوضي أما تنوبي عارفو ما ربي ضحكو في الديبار احتاجو بوهم في الفينال بقى كيتعاود ولا ميتال كاين ميزا كوبيات عشراني اوريجينال بجوج كياكلو اللحم بنادم من المام والكانيبال قبل الراب درت معاك بليزيرات كنت ما درت والو بغيت الحسنات احترمناك حيت ولد السيكتور كنطربي على الحبس وما جبتيش جيبيور ما كنتش عارف ديجا قتل الكركر انت ماشي بابا انت غامي خيك يا عم. دونك اخوان احنا رجعنا لكم من جديد. هذا اللايف هذا شابيتر 4
et 5 de la boîte à merveille. Au chapitre 4, au chapitre 5, au chapitre 6 de la boîte à merveille. Donc, بغيت كلشي بارطاجي، بغيت كلشي يكون حاضر، كلشي يستافد، كلشي يدي معنا الحسنات. هادشي غراتوي. التلاميذ ديالنا التلاميذ تاع اولى بكالوريا، بروميير اني بكالوريا. دونك شي حاجه هاربه، شرح ممتاز. دونك بحال ديما كيما وعدتكم، شرح بحال ديما شي حاجه معمقه، بروفوند، بيان اكسبليكي، بيان ديتايي، شي حاجه من la première phrase dans le chapitre حتى la dernière phrase. Donc soyez nombreux et nombreuses et partagez ce live. C'est bien les frères, donc on commence par chapitre 4. C'est bien alors chapitre 4. La séance dernière on a chapitre 3 uniquement seulement. Donc aujourd'hui on a chapitre 4. On va les thèmes, c'est-à-dire les thèmes principaux de ce chapitre. Et après on va traiter ensemble en détail et expliquer une analyse profonde et bien analysée à ce chapitre. C'est bien donc, tout d'abord on a quoi? La visite de Lalla Zoubida à son intime amie Lalla Aïcha. Donc Lalla Zoubida, c'est-à-dire Lalla Zoubida هي هذه. دونك مشات هي والولد ديالها فين مشاو الوغ زاروا لو امي انتيم هي لالا عائشه. لالا زبيده دارت واحد القرار. الوغ il a pris donc une décision de visiter, c'est-à-dire qui son ami intime لالا عائشه. قبل ما تمشي عندها بريبارات مجموعه تاع الحوايج، لي كاطو، سلو، سفا. الوغ دات لها بزاف واحد البروفيزيون، واحد الشاكوش دات لها هادشي. الوغ بغات تمشي عندها. دونك هذا تعبر على الكرم ديال اوسبيتاليتي. لا دونك زبيده est une femme généreuse يعني كريمه. دونك دات هادشي كامل من لالا عائشه اللي هي son amie intime. Donc le premier thème هي شنو هي la visite de لالا زبيده à son intime amie اللي هي لالا عائشه. دقيق. Je vous l'explication comme des parties. Lalla Zoubida, alors Lalla Zoubida prépare des gâteaux pour sa visite à Lalla Aïcha. Alors, وجدت مجموعة تاع الحوايج، des gâteaux, سلو، سفا، زبدة، الزيت اللي دارتهم. Alors c'est ensemble des provisions. Alors اللي دارتهم في واحد الساكوش وداتهم لمن؟ داتهم لالا عائشة. فهمتيني؟ نمشيو لواحد لابارتي دونك اللي هي اوسي مهمة اللي عندنا هنايا هي لو جو دي enfants. Alors les jeux des enfants. Sidi Mohamed, il profite de l'occasion pour jouer avec les enfants du quartier ou avec Lalla Aïcha. Alors, هو ملي شاف لالا عائشة بقات مجمعة شادة النميمة c'est-à-dire commérage et le poussin avec son ami intime. لالا عائشة بقاو يهضروا في العيالات تاع الكارتي، طونت كنزة، معلم عبد السلام، يهضروا في عيالاتهم، في الرجال شادين النميمة. Alors سيدي محمد جا الملك دونك خرج باش يلعب معاهم مع لي زونفون دو كارتي. مشى باش يلعب مع الاطفال تاع الكارتي. شنو لعب معاهم؟ لا ماري c'est-à-dire لعب معاهم النقافة داكشي تاع الزواج اللي كنا تلعبوا الصغور ديالنا. تعطيك الوغ تلاقى اونسومبل دي زيليف لعب معاهم، شدوا واحد البنت اللي هي زوينه وداروها النقافه. يا بخي جا واحد الدري عبود شي بيلعبوا دونك تيراس. جا واحد الدري صديق ان اليف ان بولي ميشون اللي هو خايب، ان بولي ما مربيش، هز واحد الكمشه ديال التراب ويضربها من لا ماري. طبعا يضرب هذيك البنت اللي لعبت الدور تاع الزوجه. باقيين الوغ سادير ليبوز ديك اللعبه ديالهم هز واحد الكمشه ديال التراب ويضرب بها شكون؟ ضرب بها لا ماري. الوغ هي هذه لي جو دي enfants, c'est-à-dire Sidi Mohamed il a profité de l'occasion pour jouer avec les enfants du quartier. Très bien. نمشيو لو مالور دو مولاي العربي. Très bien. Alors هاد لي تيم هاد لو تيم هادي elle est aussi important. هادي راه غير سكوندير دونك هادي غير ثانويه انا درتها لكم، ولكن هادي elle est important. هاد التيم هادي راه très important. علاش؟ لو مالور دو مولاي العربي. دونك ملي كانوا عيالات مجمعين مولاي العربي جا دونك دخل الشومبر ديالو، تبعاتو شكون تبعاتو لالا عائشة. بقى الوغ تيجمعوا بيناتهم. دونك ملي رجعات لالا عائشة خرجات تبكي. الوغ طلع على الدم خرجات تبكي. سولات على لالا زبيدة قالت لها مالك؟ تعاود لافير اللي وقعات لمولاي العربي c'est-à-dire سون ماري. اشنو وقع لسون ماري؟ elle était trompée par son associé عبد القادر. يعني عبد القادر اللي هو خانو. الوغ نصب عليه دا لي فلوسو. كيفاش القصة ديال هاد عبد القادر مولاي العربي؟ Donc on dit comme l'explication بحال واحد التحليل. Le malheur de مولاي العربي il était trompé par son associé عبد القادر.
Très bien. لالا عائشة raconté ses malheurs à son ami لالا زبيدة. Très bien. شنو وقع لمولاي عبد القادر؟ كان عنده واحد الشريك صديق في الاول كان غير خدام انا برونتي صديق انا برونتي اللي هو متعلم ديالو. Très bien. الو كان هو المتعلم ديالو من بعد ولا شريك معاه الو عطاه شي فلوس شراو شي سلعه ولكن مالوغوزمون كان عاوتاني بغى يتزوج وعاونو من بعد شاركوا وياه في المحل ولكن صب عليه بشي فلوس اللي هو سون اسوسيي اليتي ترومبي بار سون اسوسيي صب عليه دا ليه فلوسو بقى عنده والو مشاو عند الباشا مشاو عند البريفو كنقولوا حنايا البريفو هو سيتادير لامين ديال الغزاله لامين ديال الخضاره لامين ديال اللي كاين في القيصريه تاع مول الحوانت البريفو سيتادير مشى عنده ولكن ما داروا معاه والو علاش حيت مولاي العربي ما عندوش ان با ايتابلي دونك un papier de reconnaissance avec monsieur عبد القادر ما دارش شي بابي دو ريكونيسونس شي بابي شي التزام شي ورقه تثبت داكشي دار دونك مع مولاي مع عبد القادر هادشي باش ربح هادشي باش نصب عليه شكون نصب عليه يا سيدي نصب عليه عبد القادر وداليه رزقو وداليه كلشي مزيان الوغ لالا عائشه راكونت سي مالوغ هاد الاحزان ديالو المعاناه ديالها لمن سونامي انتيم هي لالا زبيده بقات تلوم في من بقات تعاير دي زانسولت الى ماضي عبد القادر الوغ تتلعنو سي بيان بقات تلعنو وتتعاير فيه ولكن الى اوسي روبروشي مولاي العربي حتى هي لامت مولاي العربي علاش لانه الي تري كونفيون دار بزاف تاع الثقه لا كونفيونس في من دار الثقه هذه دارها في سون اسوسي اللي هو عبد القادر ودى ليه فلوس ديالو مزيان ندوزو ليستواغ دو عبد الله قبل مشات لالا زبيده سيدي مشات للدار ديالها عاودت الاحزان ديال عاودت دوك لي مالور c'est-à-dire qui arrive à la Aïcha et son mari à son homme c'est-à-dire à مولاي c'est-à-dire le père le narrateur معلم عبد السلام تلقين بقات تلعن في مولاي عبد القادر تقول له يبعد علينا ولاد الحرام وكذا وكذا تلقين عرفتوا داكشي عيالات الوغ نمشيو ليستواغ دو عبد الله الوغ شكون هو عبد الله ليستواغ دو عبد الله ليبيسيي الوغ هو ليبيسيي تلقين هو ليبيسيي لو ناراتور فريكونتي سوفون aux histoires دو عبد الله ديما كان تيمشي تيحضر القصص بحال الحانوت ديالو تيبيع عطريه وتيبيع شي حوايج مهمين شي حوايج ما عندوش قيمه الوغ تيبيعهم هو بزاف تاع لي كليون ديالو عنده قليل تاع لي كليون سادير شكون عبد الله سي لو فوندور دي بيس الوغ هو اللي تيبيع دي بيس العطريه والتوابل تلقين عنده واحد كانت على قد الحال Il racontait des histoires fantastiques à ses clients. Alors, c'est-à-dire qu'il des histoires fantastiques, خيالية, surnaturelles et réelles à ses clients. Il مجموعة تاع قصص هي خيالية à ses clients. Le narrateur تعجبو هاد des histoires هادو تاع عبد الله حيت يعجبو واحد العالم اللي هو وهمي qui n'existe pas un monde imaginaire, un monde fantastique اللي هو تعجب le narrateur. C'est comme un monde invisible. حيت Le caractère de narrateur est caractérisé par quoi? Il adore l'invisible, تعشق l'invisible, تعشق هو الفيزيبل. Il voudrait être invisible, grâce au تشاف surnaturel. مزيان؟ alors très bien عنده بزاف تاع لي كليون وديما تيكون عنده كما تناخذوا عبد النبي وعبد الله اللي ضاربوا على قبله مزيان alors هادو هما لي تيم اللي كاينين في شابيتر 4 دونك حاولوا انكم فقط تركزوا على لا فيزيت دو لالا زبيده ا سون امي لالا عائشه تلقين وركزوا لي اوسي هادو الجو هادي ني با امبورطون التيم هادي ركزوا لي على المالور دو مولاي العربي سيتادير مولاي العربي اللي تيتخومبي با سون سوسيي سي بيان وركزوا لي على ليستوار ديال عبد الله كي راكونتي دي زيستوار ا سي كليون دي زيستوار فانتاستيك دي زيستوار سورناتوريل كي نيكزيست با اللي تيعيشوا الناس ديالهم فواحد الاوهام سي ان موند ايماجينير مزيان يا اخوان عندكم شي سؤال في لو بروميي شابيتر 4 خلوه في لي غنحاول نجاوبكم كاملين مزيان الوغ دوزو دابا شابيتر اشنو شابيتر 5 الوغ شابيتر 5 مزيان ركزوا معايا مزيان في هذا شابيتر 5 دونك نبداو اش نبداو لو فخير الوغ il est gentil la gentillesse de frère pourquoi il est gentil ce jour il est souriant il est gentil alors la baguette de Conassier ne touche personne ne frappe personne alors il est gentil avec ses élèves il traite bien ses élèves علاش تيتريتيهم bien لانه il annonce à ses élèves quoi la fête de Ashura حيت la fête de Ashura قربات الوغ مني قربات هاد لا فيت دو عاشوراء هو بدا يتعامل مع لي زيليف ديالو بواحد الطريقه زوينه واحد لا ميثود بارفيت واحد لا ميثود افيكاس الي تري جونتي
وكما قالنا لو ناراتور سوجور الي سوريون غير تيضحك طاقين غير تيضحك مع لي زيليف ديالو علاش الوغ le frère c'est-à-dire rassembler ses élèves rassembler ses élèves et leur annonce quoi et leur annonce la fête de Ashura c'est-à-dire la fête de Ashura est approchée et il faut bien préparer à cette fête c'est bien à cette fête خاصنا ضروري à cette fête traditionnelle خاصنا نوجدوا هاد لا فيت traditionnelle هاد لا فيت تقليديه تنعبروا عليها كل عام وتنعيشوها كل عام دونك سي بيان alors il annonce à ses élèves la fête de Ashura طاقين هادشي باش بدا شابيتر 5 شابيتر 5 عقلوا عليها مزيان من بعد لا فايت دو مولاي العربي alors مولاي العربي كيما ديجا on a annoncé quoi elle est trompée par son associé c'est-à-dire son malheur chapitre 4 alors chapitre 5 il a fait faillite دار فايت شنو هي فايت صافي بقى على الارض بقى على الضص بقى عنده حتى شي حاجه alors دار افلاس دار افلاس ما بقى عنده والو مزيان الاخوان الوغ نمشيو لا فايت دو مولاي العربي لاله عائشه pour sauver son mari dans cette situation difficile انتم عارفين لي فام ماروكان لي فام sont des femmes généreuses يعني des femmes كريمين تعاونوا لي زيبون ديالهم لي زوم ديالهم كوم في هاد لوكا هادي لي سيتياسيون هادي مثلا شنو وقع لاله عائشه افي فوندي سي بيجو pour sauver son mari alors باعت شنو باعت لي بيجو ديالها باش تنقذ الزوج ديالها très bien alors ضحات et sacrifié de ces bijoux afin de sauver son mari de cette situation difficile et de cette faillite. Alors, باعت لي بيجو ديالها باش راجلها يوقف من جديد ورجع كيما كان عاوتاني من الاول. مزيان الاخوان الساعه مزيان نكون يعني نظن ما نكونش انني زرت عليكم انا غادي معكم شويه تحاول اني ندير لكم 3 تاع لي شابيتر اليوم وغدا صحاب اونتيغو راني معكم غدا ان شاء الله نحاولوا نديروا فاس فاس غدا باذن الله. طاقين لاله عائشه avait vendu ses bijoux pour sauver son mari. alors هنا تنبين الكرم دونك لو ناراتور باغ اكزومبل ليكريفا احمد صفريوي لعب على واحد ليماج اللي كديرها بوزيتيف alors بوزيتيف اكيد او فام ماروكان تعطي واحد ايماج زوينه ايجابيه alors il valorise l'écrivain valorise les femmes marocaines يعطي واحد القيمه في المجتمع. alors قليل العائلات تقدر انها تعتق الزوج ديالها وتبيع بالنفيس والغالي باش تنقذ الزوج ديالها. مزيان الاخوان متفقين؟ الوغ هاد لابارتي دايره مهمه ركزوا عليها مزيان. نمشيو لا مور دو سيدي محمد بن طه. تري بيان عندنا لا مور دو سيدي محمد بن طه. دونك لا مور دو سيدي محمد بن طه سي بيان لا مور دو سيدي محمد بن طه سان نوم ان كوافور. الوغ لا مور دو كوافور اللي هو نومي سيدي محمد بن طه سميتو سيدي محمد بن طه اللي مات. Très bien. Alors, مات دونك الناس سمعوا الغوات كلشي مشى. الوغ كلشي مشى يشوف شكون هو سيدي محمد بن طه شكون اللي مات ناراتور سامير رحمه زبيده. الوغ توت لي بيرسون الوغ لي لوكاتير كاملين مشاو لو كارتيي فين مات الوغ لا ميزون فين مات سيدي محمد بن طه لو كوافور. الوغ هنا لو ناراتور il commence à pleurer pour faire tout le monde بقى تيبكي الوغ avec les pleureuses. donc la femme c'est-à-dire la femme de défunt c'est-à-dire تاع المتوفي اللي مات الوغ اللي هي شكون هي الزوجه ديال سيدي محمد بن طه بقات تضرب بحال هكا وتقول ان بويزي لان كاينه في الغومو نقول مشيت يا راجل تاع الدار مشيت يا نور عينيا انا بلا بك انا ما نسوى والو بلا بك كاينه غير الظلمه الوغ بوزيت لو بوكليي انت هو السند ديالي انت هو كلشي في الحياه ديالي عينيا ما يقدرش يحبسو من الدموع. دونك هنا تيبين لنا اهميه الزوج. Alors l'importance, c'est-à-dire la valeur essentielle de l'homme dans la vie de n'importe quelle femme. N'importe quelle femme a besoin d'un homme pour exister. C'est bien, n'importe quelle femme existe un homme pour exister. Donc les deux donc existent pour être ensemble. واحد خلق الاخر. مزيان. الوغ هنا سيدي محمد بقى تيبكي. هنا غنشوفوا لا بارتي واحد لو تيم اللي هي اوسي اسونسيال. شنو هي؟ les ennuis de Sidi Mohamed. Alors, معاناة سيدي محمد c'est-à-dire il tombe malade جا دي كوشمار. alors جا دي كوشمار ولا كئيب ولا حزين جا واحد ديبرسيون. طاقين alors جا شي ديبرسيون. شنو غيوقع ملي جا ديبرسيون هذا؟ حلم براسو هو انه مات. طاقين يشوف الناس غاديين. alors son père afin de sauver, afin de consoler
son fils il leur racontait des histoires تعاودي قصص على الموتى واحد السيد اللي كان ديما تتبع الناس الموتى alors c'est bien alors تعاودي des histoires afin de le consoler باش يعزيه طاقين باش يواسيه مزيان الاخوان alors donc هنا على تيم 5 هادشي اللي بقى هنا donc chapitre 5 شنو فيها la gentillesse de frère gentillesse de frère donc il est gentil مزيان فيها la faillite de monnaie العربي مزيان فيها la faillite de monnaie العربي فيها la mort de coiffeur مات alors il est mort فيها les inouïs de سيدي محمد معنا سيدي محمد او كآبة dépression de سيدي محمد son père pour le consoler lui raconter des histoires alors قد تعاودي des histoires تاع l'enfer et le paradis الجنة والنار فاهمين مزيان الاخوان عندكم دي كيستيون عندكم شي حاجه خلوها فين في لي كومونتير نتمنى اني نكون ما زرتش عليكم اليوم نحاول نشمعكم شويه حيت مابقاش لنا الوقت باقي لنا لونغ اوسي خصنا نخدموها باقي لنا برودكسيون كريت باقي لنا لي زيكزامان ريجيون تا ما خصنا نديروهم سي بيان خود دونك ندوزو لشابيتر 6 غنقرا لي كومونتير ديالكم كاملين الاخوان الو لي كومونتير ديالكم كاملين راني غادي نقراهم ونشوف اشنو تتقولوا في ديك الكومونتير الو نمشيو شابيتر 6 الو بالنسبه للاخوان غنحط لكم دي كيسيون متعلقين بشابيتر 6 مزيان الو شوف اش تقولوا في ديك الكومونتير الو سي بيان اخوان الو حاولوا انكم تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم هاد لي بارتي هادي تاع شابيتر 6 اي شابيتر 5 اي شابيتر 4 سي بيان الو مشينا شابيتر 6 اشنو وقع في شابيتر 6 لي بريباراتيف بور لا فيت دو عاشوراء الو pour la fête de l'Ashura, on cite. Alors هنايا بقيت بدا تيوجد الوغ بدا تيقول التلاميذ ديالو خاصنا ننقي ونسيت خاصنا نوجد شحال من حاجه دونك بور بيان اتر بري على لا فيت دو عاشوراء هاد لا فيت هي لا فيت تراديسيونيل لا فيت تقليديه وكل عام اننا تنحتفلوا بها. Alors c'est les préparatifs pour la fête de l'Ashura aussi. Donc حاولوا انكم تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم حيت لا بلي با راه ما تيوصلوش هاد اللايف هذا راه حاولوا ديروا غير الفيسبوك ديالي ما درتوش في لاباج مزيان الاخوان. الوغ هنا لي بريباراتيف بور لا فيت دو عاشوراء اشنو داروا في هاد لا فيت دو عاشوراء aussi donc les élèves avaient nettoyé le site. Donc deuxième thème c'est deuxième thème, le nettoyage. Alors, le nettoyage d'un site par des élèves. Alors, le nettoyage d'un site par les élèves. Les élèves nettoient un site. Girent le site, تمشيو للعوينة يسقيو الماء. Donc, le frère organise le travail en formant des équipes. D'après le frère, نحاول نكتب لكم d'autres couleurs. Alors, اختاروا le noir. Donc, le frère organise le travail en formant des équipes. D'après, alors le thé organise le travail des équipes comme le petit et le grand soit كانوا كبار. d'après دار مجموعه تاع ليكيب شكون غادي يمشي للعوينه لا فونتين يجيب لنا الماء شكون غادي يصبغ شكون غادي يحك d'après شكون غادي يسير. donc les élèves étaient comment ils étaient passionnés مشاغبين ils étaient très heureux كانوا كلهم فرحانين. alors بهاد nettoyage تاع المسجد et pour bien être prêt à la fête de عاشوراء باش يكونوا واجدين. alors مزيان هاد لا فيت دو عاشوراء. نجيو نهضروا دابا على سيدي محمد. سيدي محمد était le chef des frotteurs pardon. Sidi Mohamed était alors le narrateur était
le chef, alors, est nommé, pardon, est nommé le chef des frotteurs. Alors, là, le chef les frotteurs. Donc, il était fier. Donc, il a une responsabilité maintenant à faire. Il dit, le chef, ou le chef, Mohamed, de 6 ans, le chef. ديال الفروتور اللي غيحكونا الحائط. Alors, ولا هو الشاف ديالهم. Il était fier de son travail. واخا مزيان. حتى هنايا اخوان مزيان. عندكم دي كيستيون، عندكم شي حاجه خلوها دوك وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي فهم. وحنا معاكم حتى الاخر، نكملوا لابواط ونكملوا اونتيغون ونديروا لي برودكسيون كريت ونديروا لي زيكزامان ريجيونو صافين تا تدوزوا الامتحان هذا ان شاء الله، ومن بعد تعاودوا مع الناس ان شاء الله اللي طالعين لها الاولى باك. مزيان اخوان، الوغ بارطاجيو، حاولوا انكم تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. Voilà, donc il était nommé chef des frotteurs. Après مشى للدار، مشى عيان très fatigué، donc هضر مع بابا، هضر مع مامبا، مشى ينعس. Alors 3. Alors عندنا 3. عندنا l'achat des nouveaux vêtements. Très bien. C'était Mohamed le matin, réveillé pour partir à l'école. Donc, الصباح باش نمشيو للمدرسة comme d'habitude. ولكن sa mère l'arrêtait, l'empêchait de partir à l'école. Alors elle lui dit, aujourd'hui on va donc on va à qui? À la قيصرية. نمشيو اليوم للقيصرية. شنو غنديرو في القيصرية؟ غتحاول تسير الحوايج. Alors الحوايج ديالاش؟ ديال عاشوراء. تخيل ديال عاشوراء، غيمشي يشري الحوايج اللي غيلبس في عاشوراء. شنو غادي يشري لنا سيدي محمد؟ غيشري لنا الجيلي، غادي يشري لنا البابوش، وغيشري لنا الجلابة. كان فرحان. تخي بيان. الوغ هنايا سيدي محمد il accompagne sa mère à la قيصرية. Il compare sa mère à la قيصرية pour acheter des vêtements. Ou la afin pour acheter des vêtements. باش يشري شنو هو؟ يشري دي فيتمون. شنو هما لي فيتمون اللي غيشري الاخوان؟ دونك شنو هما لي فيتمون اللي غيشري؟ واخا نشوف لي كومونتير ديالكم. الوغ شنو هما الفيتمون اللي غادي يشري الاخوان؟ واخا قول لي شنو هما الفيتمون اللي غادي يشري سيدي محمد. نتوما اللي فاهمين الروايه مزيان، الناس اللي غيدوزوا امتحان، ما تهضرش على الناس اللي طالعين. شنو غيشري سيدي محمد من القيصريه؟ شنو غادي يشري؟ يلا الاخوان شنو غادي يشري سيدي محمد من القيصريه؟ يلا بغيت كلشي يشارك، بغيت كلشي بينكم نعرفكم واش فاهمين ولا ما فاهمينش. شنو غادي يشري سيدي محمد من القيصريه؟ ما عندكمش دي كيستيون مع الاسف. دونك شنو غادي يشري سيدي محمد؟ الوغ حتى واحد ما عنده دي كيستيون، ندوزوا الاخوان. الوغ غادي يشري دي جيلي، غيشري واحد الجيلي ياك اونتر بارونتيز، غادي يشري واحد الجيلي دقيق، وغيشري واحد البابوش، شري عند مولاي العربي. الوغ بابوش، البابوش، وغادي يشري من بعد جلابه. فهمتين؟ الوغ شرا 3 حوايج، شرا الجيلي، الوغ شرا جيلي ياك، وشرا بابوش اللي هما البلغه، خايب بيان، شرا بلغه وشرا جلابه. دقيق. هنا سيدي محمد يعاود لينا comment sa mère elle parlait ou a négocié le prix avec qui? Le vendeur des vêtements. مشات للبوتيكا، الوغ كيفاش تعاملت معاه؟ قال لها الثمن مثلا فوين درهم؟ قالت ليه لا حشومه غتخليه لي مثلا ب 100 درهم. قال مني منك هذا القميص راه عجب ولدك، خاصك ديريه الطوب. هنا تنشوفوا الام فاش كنا صغار كانت ديما تمشي معنا ماماك ولا ماماك بزاف ولا الوالده تمشي معاك باش تشري الحوايج. راكم عارفوا العيالات المغربيات دونك ديما فيهم دونك ينيغوسي بيان افيك لي فوندور، يعرفوا مزيان كيفاش يتناقشوا البخي مع البائع. وانت هادي راه دير 200 درهم، عارف ولدي الله يسخر لك الامور، خلي لي غير 100 درهم. تابقين واصلي على النبي عليه الصلاه والسلام، وخلي لي غير 200 درهم. هادشي معروف عند العائلات المغربيه ديالنا، الناس اللي هما اجي شويه مع الجيل هذا ما عرفتش. تابقين الوغ مزيان. الان الاخوان واحد تيم 4 اللي هي اوسي اسونسيال. تيم 4 اللي هي l'histoire de Lalla Khadija et son mari Othman. L'histoire de qui? De Lalla Khadija
لاله خديجه اي سون ماري. قبل ما نتخيطيو هاد لو تيم هذا عندنا واحد الحاجه اللي وقعت قبل فاش رجع من قيصريه. الوغ ضرب مع زينب، انتم عارفين ليني فيريتابل دو سيدي محمد هو زينب. الوغ ضرب مع زينب. مزيان ليستوار دو لاله خديجه. دونك شو تيم 4 ليستوار دو لاله خديجه اي سون ماري. واش عرفتوا شكون هي لاله خديجه؟ واحد المراه اللي زوينه، اون فام شارمون تري بيل تري جونتي كي بوسيد دونك لا كاباسيتي دو دريسي لي زوم. دونك حاولت انا ندرسها لونكل عثمان. دونك لونكل عثمان اللي فياي ان بو، دونك راجل هو كبير عليها شويه في اللاج. دونك تزوج بها وعيشاتو دونك واحد العيشه زوينه، باقيين عايش معها واحد العيشه زوينه. كي راكونتي ليستوار سي رحمه، كي راكونتي ليستوار دي كوبل. الوغ رحمه العيالات كانوا مجموعات ورحمه بقات تعاود لهم ليستوار. رحمه راكونت ليستوار دي دو كوبل. طابقين عاود ليستوار تاع هاد الكوبل هادو. طابقين الاخوان. الوغ هنايا باش ندير واحد لا ريفيزيون غابيد بور شابيتر 6 عندنا لي بريباراتيف pour la fête de l'Ashura. Alors préparatifs pour la fête de l'Ashura. ياك دابا فين غادي نحاولوا انه نديروا دي جروب باش ينقيو المسيد ويوجدوا مزيان العاشوره. عندنا لو نيطواياج دو المسيد باش غينقيو المسيد، غيشيروه، غادي يصبروه، غادي ينظفوه. طابقين سيدي محمد ايتي لو شاف دو بروتور، يعني هو الشاف اللي تي اورغاي نو فيير دو سون سوا اي اوسي فيير دو سون ترافاي. هنا راشا دي فيتمون دي نوفو فيتمون. هنا عطاو شرا دي فيتمون جداد مع من شراتهم ليه الام ديالهم من القيصريه. دونك نمشيو اوسي ليستوار دو لاله خديجه اي سون ماري لونكل عثمان. تري بيان سي رحمه كي راكونتي ليستوار. مزيان الاخوان، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا اللايف هذا، نتمنى ان كلشي بارطاجا هذا اللايف هذا مع الاصدقاء ديالو. دونك الاخوان عندكم دي كيستيون، عندكم شي حاجه خلوها في لي كومونتير. بالنسبه لي كيستيونير انا غنعاود لي كيستيونير تحطوا في لاباج وتتحطوا في جروب واتساب. الجروب واتساب كاين تاع اونتيفون كاين تاع لابوا متفقين، تتحطوا فيهم لي كيستيونير. الاخوان هذا خليكم دي كيستيونير. وغدا الاخوان صحاب اونتيفون نشوفكم غدا نديروا 5 5 و 6 7 8 اي 10 نديروا من 5 حتى ل 10. مزيان نشوفكم غدا ان شاء الله. دونك نفس الموعد 8 ونص ان شاء الله نتلاقاو باش نحاولوا نكملوا لنا هادشي. والاسبوع المقبل نبداو امتحانات ونبداو لي برودكسيون. اخوان نشوفكم، تهلاو ليا براسكم، وديما بريباري باش توصل. خدمتي كمل الخدمه ديالك باش توصل، ما يخدعكش انا كورونا جيرو تاجل. بريباري وما تفشلوش، وبقى ديما يزيد ديك السما. والله يعاونكم، تحياتي.